Hard luck كابتن خالد. سبب الخسارة برايك اليوم؟ بدي احكي بشكل عام على ال game. هلا اول شيء مبروك فريق اتحاد، hard luck لنا. فريق اتحاد اليوم عمل نسب كثير منيحة. نحن بلشنا بداية كثير صح باول quarter، ثاني quarter، بعدين عملنا drop كثير قوي وما قدرنا نرجع، رجعنا شوي لل10 نقاط، بعدين ما قدرنا كملنا، عملنا turnover باوقات، turnover سهل باوقات كثير غلط. اليوم نسبهم كانت على 3 point منيحة، اخذوا fast break منيح. يعني اليوم كانوا موفقين اكثر منا، اليوم ما كان كثير تركيز بال quarter الثالث والرابع. كابتن خالد، برايك بالاشواط الاخيرة ليش تراجع اداء الفريق بشكل عام؟ هلا اليوم حاولنا نحن ناخذ من ال bench كمان، ما كثير ساعدنا اليوم ال bench. ان شاء الله بال game الجاي ال bench يقدر يفوت اكثر معنا بالجو. عم نحاول، بدنا credit اضافي، نحن عندنا ثقة بكل اللاعبين بس بدنا credit من اي واحد بيجي من على ال bench، اليوم ما لقيناها.